Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Azul Filaoun, bonsoir messieurs, dames, bonjour. J'espère راكم ملاح. دونك جيت نجاوب على اليوم عندي بزاف ما درتلكش فيديو هشام عبود صافي لونطون باسكو ما عندكش بوا سي فيني ما عندكش بوا صافي ما تي دورونج با هاك تصوتي وتاع سيتو هذا ما كان. مي اليوم جيت ندير لك فيديو علاش؟ باسكو نربطها بهذيك لا سيناتريس هذيك تاع البارلمون فرونسي واسمها لورونس روسينيول اللي زعما هضرت في البرلمان وهضرت زعما على حقوق الانسان في الجزائر ودا ودا ستادير زعما نوتو نتوما كاع واحد منهم نتايا سي بوصح نهضر عليك زعما درت حاله قلت باللي يعني شوف فرنسا تحمي علينا وفيها الديمقراطيه وفيها كدا وفرنسا تسمى نتوما تاكلين على فرنسا تعاونكم هذه هي. الور باش نجاوبك هكذايا ولا كنت تحترم حريه التعبير هكذايا خلي هذا الفيديو تجوز باسكو راح نوريك تقول له كان تيزيليزيو لي فيديو تاعي نعطيكم شغل دروا دوتور شغل عندك شان تلفزيون شغل الجزيره نتاعي هكذايا بصح لو كان تريسبكتي دوك الناس كاع تشوف اسكو انت تريسبكتي حريه التعبير ولا لا ولا دروا ريبونس هكذايا نجاوبك نسمعوك واش كنت تقول على هذه روسينيول هاد لا سيناتريس هادية تهضر مع لو دريون وتفهمنا انت وشنو تعطينا الراي ديالك ونعطيك الراي تاعي انايا والجزائريين يسمعوا الراي تاعك والراي تاعي ويشوفوا شكون اللي على صواب انت ولا انايا هكذايا وشكون اللي كابي لفرنسا وتاكل على فرنسا باش تجيب له الحريه هكذايا تبع مليح اسمع روحك. ولكن فرنسا فيها ديمقراطيه وفيها احزاب سياسيه لكن كل ما هذا هو خاصة لما ماكرون يقول انه مستعد يفعل كل ما يقدر باش يساعد تبون وكذا ولكن فرنسا فيها ديمقراطية وفيها احزاب سياسية وفيها رأي عام وفيها يعني صحافة مستقلة حتى يعني سياسية وفيها رأي عام وفيها وكذا ولكن فرنسا فيها ديمقراطية وفيها أحزاب سياسية ولكن فرنسا فيها ديمقراطية وفيها أحزاب سياسية ولكن فرنسا فيها ديمقراطية وفيها أحزاب سياسية وفيها رأي عام وفيها يعني صحافة مستقلة حتى وإن كان ديما ما كاش شي ما هو مطلق كل شيء نسبي ولكن الخير الشيء اللي موجود في بلاد تحكم فيها المافيا بلوتو اللي فوي ما بقاتش مافيا عندهم ان كود دونور هذا ما يعرفوش الشعرات ما يعرفوهاش. المهم البارح السيدة لورونس روسينيول اللي هي يعني نائبة برلمانية ماشي كيما السيدة شوف السيدة لورونس روسينيول تبعوا مليحة جزائريين نذكر ما نقارنوش مع واش كاين في برلمان شكارة نائبة برلمانية خذت الكلمة وسألت وزير الخارجية إيف لو دريون هذا كان وزير دفاع كان جاي يتصالح خدام حزام عند بوتفليقة أو بالأحرى كان كلب حراسة عند بوتفليقة ستيلوشيان كاع تاع بوتفليقة هذا هو الواقع. طرحت له السؤال وسمعوا السؤال هذا واش نقول فيه. Je vais donner la parole maintenant Madame la Présidente Laurence Rossignol pour le groupe socialiste, écologiste et républicain. Vous avez la parole. Merci Monsieur le Président. Je souhaite d'abord associer à cette question, bien sûr, mes collègues les plus proches qui sont là, et également mon ami Olivier Léonard, sénateur de l'Essonne, qui vous avait déjà, Monsieur le ministre des Affaires étrangères, interrogé sur la situation de l'Algérie. Il y a 2 ans est né en Algérie un mouvement citoyen, pacifique, mixte, qui constitue un immense espoir pour la jeunesse algérienne. Ce mouvement, que demande-t-il? Un pouvoir civil, des libertés démocratiques, un meilleur partage des richesses et la fin de la corruption. Bref, un avenir. Depuis quelques mois, à la faveur de la crise sanitaire, la répression s'est abattue sur ce mouvement.
On ne compte plus les citoyens, les militants, les journalistes arrêtés, emprisonnés, condamnés. Le but du pouvoir est, par la peur et la domination, de casser ce mouvement. Les libertés fondamentales, liberté d'opinion, liberté de manifester, liberté d'information, droit à un procès équitable, toutes ces libertés garanties par la Déclaration universelle des droits humains sont bafouées. Monsieur le ministre, que pouvons-nous faire pour les garantir en Algérie? قالت له منذ سنتين ظهر في الجزائر ظهرت حركة سلمية، حركة مواطنة مزدوجة، أكدت على كلمة ميكس، يعني ماشي غير الرجال. اسمع، هو قالك أكدت على ميكس، يعني ماشي غير الرجال. تبعوا مليحة، تساوي الرجال، يعني باش ماشي تقولوا لهم غير الرجال برك اللي يخرجوا، يعني في الجزائر نساو الرجال خرجوا. تقول له الناس هذوما خرجوا يطالبوا بإقامة دولة مدنية، دولة قانون، نهاية الرشوة والفساد، توزيع العادل الخيرات تاع البلاد. قالت له ومنذ بداية الجائحة هذه تاع كورونا النظام هذا يحب بالقوة وبالسيطرة يكسر الحراك. هذه الحركة الاحتجاجية، الحركة تاع المواطنين الجزائريين، ويدخل الناس الحباس وراه يقمع وراه دا، يعني أعطاته صورة ملخصة لخص الوضع في الجزائر. فوالا عطاتك صورة ملخصة، هو متفق معاه. شوف واش يقول ومن بعد يوري له دريو ريبوندي لا بون سي با امبورطون. اسمعوا تاع الأمم المتحدة لا ديكلاراسيون يونيفرسال تاع فرنسا متشبثة بهذا، إصلاحات تمشي في هذا الطريق، حتى وين يقول باللي ما على الجزائريين وإلا الجزائريين أن يسطروا الطريق اللي باغيين يمشيو لها في إطار احترام هذه المبادئ اللي ذكرها، حرية التعبير، حرية الرأي، حرية الإعلام. هنا راميها العصابة هي اللي ما تحبش هذا، لأنه يقول أن فرنسا متشبثة بهذه الحريات في كل جهة في كل عام، لأنه السيدة لورونس روسينيول شوفوا واش ذكراتو السيدة روسينيول، تبعوا مليحة. ذكراتو بالحريات، تقولوا انه حرية التعبير وحرية الصحافة وحرية التجمع وحرية الرأي، يعني كلهم في الجزائر راهم معفوسين، سون بافوي، النظام عافس فيهم. وتقولوا انه هذه المبادئ هذو راهم قالوا لها الكونستيتيسيون راهم مربوزوار، قالوا مسجلين في التصريح تاع الأمم المتحدة لا ديكلاراسيون يونيفرسال تاع حقوق الإنسان، لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم. سمعتوا لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم، تبعوا مليح. التصريح العالمي لحقوق الإنسان ذكرناها. دونك السيد كيرد لها كرسمي وداير خدم، قال لها احترم لورونس، وما عندوش برلمانيين تاع زوج دور. اسمع. Madame la Présidente Laurence Rossignol. Monsieur le ministre, nous respectons tous la souveraineté du peuple algérien. Mais il y a actuellement 137 personnes emprisonnées pour délit d'opinion. Alors voyez-vous, ce processus que vous décrivez de la réforme en profondeur de l'Algérie par la démocratie, c'est un processus idéal. C'est celui dont nous rêvons tous. Mais il n'a pas lieu. Ce qui se passe actuellement en Algérie, c'est l'inverse d'un processus de réforme. Et vous savez bien que les atteintes quotidiennes aux libertés dans un pays comme l'Algérie sont extrêmement dangereuses pour l'avenir de ce pays. La jeunesse algérienne aujourd'hui est sans avenir. Elle le sait, elle le ressent. Et qu'est-ce qui se passe-t-il? Elle fuit massivement. Savez-vous que depuis l'année dernière, c'est 50% de plus de jeunes Algériens qui ont quitté l'Algérie pour rejoindre les côtes de l'Europe. Ce qui se passe en Algérie, c'est notre cœur qui le ressent. Merci. La parole est maintenant à notre collègue. أنا نتأسف
ويجعني قلبي لما نسمع فرنسا المستعمرة دافع علينا حنا الجزائريين اليوم اللي فرنسية وفرنسا المستعمرة كانت مستعمرتنا دافع علينا في البرلمان ديالها وأنذال كلاب خمال جزائريين زعما سياسيين ما يقولوش كلام هذا ما يدافعوش على الشعب الجزائري. هاد السيدة ردت على وزير الخارجية وتقول له أنا أحترم سيادة الشعب الجزائري ولكن المسار اللي راك تتكلم عليه تاع إصلاحات وكذا راهو يمشي بالعكس. راهي الناس قالوا اليوم كاين 123 ولا 130 ما يذكر الرقم اللي قالته ولكن راهم اليوم راهم 175 هناك أقل رأي ذكرته بهم. قالوا آلاف الشباب الجزائري راهم يهاجروا لأنه ما عندهمش مستقبل في الجزائر. تبع هو شوف كيفاش نهدمك ما نكملكش باسكو بركات هكذا الناس فهمت واش حبيت نقول. تما انت راك تقول باللي فرنسا عندها حقوق الانسان والديمقراطيه والجزائريين تقول هي باللي ما عندهمش مستقبل في بلادهم على بها راهم يجوا لفرنسا وتهضر على لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم هكذا قلت انت هنا. تما انت تعرف لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم. هاد الناس لو كان راهم يروحوا حراقه باسكو ما يقدرش يشري بي تاعو يروح في طياره باسبور تاعو. علاش؟ باسكو هاد البلدان راسيست وغلقوا علينا ستادير هما اللي غلقوا لي فرونتيير ديالهم. لو كان ريسبكتاو هما لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم ما عندوش الحق يغلق لي فرونتيير في وجه الناس. نقرا لك باش تكون في علمك. لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم في لارتيكل 13 هكذايا toute personne اسمع مليح سي عبودي هشام toute personne a le droit de circuler librement et de choisir sa résidence à l'intérieur d'un État. هذا سي لارتيكل 13 سي محمد. toute personne عنده الحق باش يسافر ويديبلاسي روحو في لاتير ليبر ويخير واش من إيطا يعيش فيه. دونك اللي ضرب الاول لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم هي وانت اللي ما تعرفهاش. فهمت؟ هاد الشيء اللي صاري تاع لي جان يروحوا هكذا حراقه باسكو على بالو بلي ما يقدرش يروح ويجي وما يقدرش يشري البي تاعو كي الناس ويروح يفواياجي ويعاود يولي لبلادو كيما كنا نديرو بكري في الثمانينات. حنايا عمرنا ما كنا حابين نقعدو في الاوروب كنا نفواياجي ونجو عندنا باسبور شرو بي ونجو. هما اللي غلقوا علينا هكذايا ومن بعد جاو يهدموا البلدان تاعنا كامل كيما ليبيا كيما سوريا كيما العراق كيما اليمن كيما فلسطين وما يجوا بالاشارات والطيارات يقتلوك ويجي يقول لك انتوما راكم تجوا عندنا حراقه باسكو ما عندكمش افونير في بلادكم وهما راهم يريبوا في كاع البلدان. فهمت؟ هو كيجيك بالطياره راه جاو ليبيا ما جاوش حراقه هما جاو بلي بورطافيون ولي ميسيل. شوفوا راهي ليبيا كيما داروا كذلك في اليمن كيما داروا في فلسطين كيما داروا في سوريا كيما لبنان كيما العراق كيما افغانستان. فهمت؟ ستادير كي تجي هاي تمدنا دي لوسون يا سي عبودي هشام وانت تصفق عليها باسكو انت ما تعرف والو هكذايا حبيت تيتيليزي زعما هي باش تقول الجزائريين شوفوا فرنسا تحامي علينا لي سونتيمون. فهمت؟ حنا راني اوبجيكتيف شايف انا نجي نعطيك حقائق. هاد المراه هاديه هما اللي عفسوا على دروا يعني لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم. هاو لارتيكل كاوتي 13. دوك حنا نذكروهم وهاد المراه اللي راك تصفق عليها نتايا اللي تقول لك باللي حنايا راهم يروحوا باسكو ما عندهمش افونير. تعرف لافويت دي سيرفو فرنسا شحال راهي؟ دوك نقرا لك. اختار راكي دير فيديو باش تضرب الجزائر هكذا بالفرنسا لازمك تروح تقرا شكون هادي واش قالت واش ما قالت واش تخمم واش ما تخممش واش صاري فرنسا اللي كنت عايش فيها نتايا. تقول لك حال ليبرتي دو مانيفيستي علاش خلاو الناس يمانيفيستيو على لافير تاع فلسطين في العالم كامل خلاو يمانيفيستيو الا في فرنسا. هذه ستي ليبرتي وانت تسبق تقول فرنسا فيها ديمقراطيه وفي حريه. سبحان الله يا تحير. شوف واش يقول لك. شوف
نعلموك شويه اللي حبيت تهف الشعب الجزائري، بصح انا ما نخليكمش تهفوهم، نقول لهم حقائق تاع الناس يتصفقوا عليهم. لا فويت دي سيرفو، سيتيام فران ا لونتربريز، لا فويت دي سيرفو، الناس اللي قاريين اللي يهربوا من فرنسا. تبع قرا شويه باش تعرف. يقول لك ce septième frein à l'entreprise est certainement le plus absurde à l'origine du décrochage industriel du pays. Il s'agit de l'enfer fiscal et administratif qui incite les plus brillantes de nos élites à chercher ailleurs un paradis perdu par pure idéologie. Aujourd'hui, on estime à 3 millions le nombre de Français expatriés. Alors, il ne s'agit heureusement pas toujours d'une fuite, mais d'un choix et un acte qui permet à la jeunesse de découvrir le monde autrement que par l'éducation nationale et une information médiatique pas toujours objective. La France ne se place pas parmi les meilleurs en ce qui concerne la part des scientifiques et ingénieurs de l'Union européenne. Elle compte pour 13% de la population européenne et ne dispose que de 10% de scientifiques et d'ingénieurs contre 19% en Allemagne et en Angleterre. Source Eurostat. Soit elle n'en forme pas assez, ce qui ne semble pas être le cas, soit les cerveaux s'expatrient, et c'est malheureusement le constat qu'il convient de faire. Les cerveaux, la France est le deuxième pays le plus touché au monde par la fuite des cerveaux. Elle a un solde négatif de 130 000 alors que les Allemands ont un solde positif de 374 000. Le nombre de jeunes diplômés partant à l'étranger, estimé à 80 000 par an, a doublé ces dernières années. تسمى ولات 160 000 يروحوا في العام لي سيرفو هادو لي قارين لي سيونتيفيك وكذا باراني 160 000 باراني. اسكو عندنا احنا 160 000 يروحوا من الجزائر باراني حرقه؟ عندك تقدر تجيب لي الاخر؟ ما كاش. 160,000 في العام يروحوا من فرنسا. هكذايا. يقول لك لو كو دو فورماسيون دان انجينيور par l'éducation nationale est estimé à 200 000 euros. Ben, j'ai formé un ingénieur, il se ramène 200 000 euros. Soit 16 milliards d'euros par an pour ces exilés. C'est 80 000 في العام. 200 000 واحد راهي 16 مليار تروح لهم. اللي فورمي بها للشباب تاعهم يهربوا لهم. هكذايا. 16 milliards d'euros par an ces exilés. Financés directement ou indirectement par les seuls créateurs de richesses qui sont nos entreprises. Certains vont revenir en France après une dizaine d'années, mais la majorité restera dans son nouveau pays d'accueil et va donc se mettre au service d'entreprises étrangères concurrentes. Quelle belle opération! Financer la formation d'une élite pour mieux enfoncer le pays qui d'année en année est de plus en plus déclassé. Nous pourrions donc comparer la France à un pays sous-développé qui, faute de débouchés correctement rémunérés, inciterait ses ressortissants à immigrer sous de meilleurs cieux. C'est-à-dire, عندهم الخلاص ماشي مليح ولاو يهربوا لهم. À cette fuite des cerveaux, également être associée l'évasion fiscale, car beaucoup fuient le pays pour créer une entreprise à l'étranger, parce que le fisc غالي فرنسا. شو واش يقول لك يا سي عبود هشام؟ قولها هذه حبيبتك. يقول le cas est encore plus flagrant pour un chercheur avec un niveau d'études pouvant atteindre Bac plus 12 et en plus de contraintes administratives subies, il va débuter sa carrière avec un salaire de 2200 euros. Un des plus bas en Europe. Il ne faut pas chercher plus loin les raisons de l'expatriation de nos savants. Et prix Nobel qui trouvent aux États-Unis, mais également en Allemagne, un environnement et une considération qu'ils n'ont plus en France. سمعت يا سي عبود هشام؟ تسمى هادو فرنسا يحقروا لي سيونتيفيك تاعهم هربوا لهم فرنسا 80,000 في العام. يقول لك هذه دانيير زاني دوبلات. ستادير و 16 مليار دورو يخسروا عليهم باش يفورميوهم ويروحوا لهم. علاش راهم يروحوا؟ با هو ما يروحش حراك باسكو عنده باسبور فرنسي ينجم يروح لالمان تو سويت بلا باسبور يخدم في الالمان في لونجلتير ماريكاني في باسبور فرنسي ويروح كندا كيف كيف الاسترالي كيف كيف. بصح حنا غارقين علينا. حنا ما يحبكش تخرج باش تتعلم وباش تشوف وباش تكبر. نو يخليك تموت هكذاك. يبلوسي لك بلادك. باش من بعد يجي يقول لك اسمع عطلك الديمقراطيه وكذا وانا ندير لك الديمقراطيه. شفت يا سي عبود هشام؟ كي تكون ما تعرفش وما تقراش انت جورناليست tu n'as pas fait de recherche قبل ما دير الفيديو تاعك. على بالكش راك تهدر. شو نوري لك؟ هاد المرة اللي راك تهدر عليها
je respecte la souveraineté du peuple algérien. Ok? Quand tu respectes la souveraineté du peuple algérien, d'abord il faut respecter le peuple algérien. Le peuple algérien, c'est un peuple musulman. Pratiquant, mais pratiquant, c'est un peuple musulman. هذه سبت المسلمات يلبسوا الحجاب. تبع مليح نوري لك. شوفوا واش قالت لهم. قلت لك les propos de Laurence Rossignol comparant le voile à l'esclavage soulève un tollé. شوف. Le monde هو كاين بارتو على كل حال. واش قالت لهم على البنات اللي يلبسوا الحجاب؟ سيتوان فرنسا سي فرنسا هذه تسمى قاوريه سيتوان تلبس حجاب دخلك فيها لا ليبرتي خو هذه لا ليبرتي ديكسبريسيون ليبرتي دو بونسي ليبرتي دو كذا هي كاين حق الاسلام ما عبست عليها يقول لك c'est en partie pour sa capacité à ne pas faire de vagues que Laurence Rossignol a été Premier ministre des familles, de l'enfance et des droits des femmes lors du remaniement gouvernemental du 11 février. Ce talent semble envolé, c'est-à-dire هاد المرأة تكون أكدت على ميكستا يعني نساء ورجال. اوكي بصح واش من النساء كانت تهضر عليهم واش من النساء ما تهضرش عليهم. شوف مليح. Invitée sur RMC mercredi 30 mars, elle a suscité un concert de protestation en effectuant un parallèle pour le moins hasardeux entre l'esclavage et le port du voile par les musulmans, agrémenté de l'emploi de mots nègres, سميتهم des nègres. شوف nègre قالت لك. وهذا المو هذا اللي بيجوراتيف ميم بور لي جون دو كولور لي افريكان سماتهم ناكر هكا تقول واحد ناكر يعطوك بروسي يشكي بك يتقبك هذا لو مون ناكر هذا شو واش قالت قالت مدام روسينول était interrogée par le journaliste Jean-Jacques Bourdin sur les marques de mode qui investissent le créneau du voile islamique. سماك داروا لي مارك لي غروند مارك سبنسر دولتشي كابانا كاع داروا شغل دي توني تاع المسلمات ماركه حجاب وكذا باش يبيعوا خو هكذايا. واش قالت لهم هما؟ قالت لهم bien sûr qu'il y a des femmes qui choisissent. Il y avait aussi des nègres américains qui étaient pour l'esclavage, répond alors la ministre. Je crois que ces femmes sont pour beaucoup d'entre elles des militantes de l'islam politique. C'est-à-dire قاتلهم كاين بيان سور كاين الناس اللي يخيروا البنات اللي يخيروا الحجاب بصح هادوما كيما لي الناكر اللي كانوا يحبوا l'esclavage. هذا ماشي راسيزم envers les noirs, islamophobie, insulte à la femme musulmane dans un pays تقول لك هي تجي تدافع على لا ليبرتي في الجزائر. سبحان الله. وانت جيت كي البابا غايو زعما فرحان والله جبت عافيه شابه هادي بسقت علينا كاع واش بك. المرأة تحب تلبس الحجاب تلبس الحجاب من حقها تلبس الحجاب وعلاش تقولها نحي الحجاب. وسيتويان فرونسيز تهضر على سيتويان فرونسيز اللي عايشين في فرنسا صدير درتهم دي سيتويان دو سكوند زون وانت تجي تصفق فرحان وتقولنا بلي هذه فحله السيده روسينيول. شفت كيفاش ما تعرفش كيقول لك انت فابل من زمان نقولها لك من بكري نقول لك انت فابل خاطيك جورناليزم وكاع حبيت دير روحك دير جورناليست ماشي جورناليست انت واش بيك قاعد دير فيديو على مرا ما على بالك شكون هي واش دارت واش ما دارتش هاك سلقت هاك جيت لعندي راني جاوبتك قدام كاع الجزائريين. هادي راسيست واش بيك هادي ستون راسيست هادي اسلاموفوب. كيفاش تقدر تقابل الجزائريين دوك؟ اسكو الجزائريين يصفقوا عليك دركا؟ جو بونس با. مرة اللي تقول لك نادر خو اسكلاف اسمع مليح شوف نوريها لك بالفيديو. نورمالمون نوريها لك بلا فيديو. استنى تشوف. استنى تشوف. خليت عندي هنايا. إذا لقيتها نشوف لك هنايا
ايوه ne sont pas aidés. On a fait des grandes erreurs dans le passé. Par exemple, quand on a mis en place la politique des grands frères. Puis certaines choisissent aussi. Mais bien sûr, il y a des erreurs dans le passé. Par exemple, quand on a mis en place la politique des grands frères. Puis certaines choisissent aussi. Mais bien sûr, il y a des femmes qui choisissent. Il y avait des nègres africains, des nègres américains qui étaient pour l'esclavage. Hein, et puis il y a aussi vous toujours. Vous croyez pas, vous, une femme qui choisit de porter le voile ou mais bien vous sûr croyez pas? Mais non. سمعتوا des nègres africains راح تدخل des nègres américains qui choisissaient l'esclavage شفت سمات المسلمات المتحجبات دي ناقر اللي يحبوا الاسكلافاج جمعت كاع الغاشي وما تحشمش اليوم تجي تقول السيده هذه تعيطوا لها سيده بس ندير لها فيديو ليها فرنسيه مزعل هذيك نديرها لها وحدها فهمت كيفاش بصح درتها بالجزائريه باش الناس تفهم تشوف عباد كيما نتايا ناس كيما نتا اللي يضربوا في الجزائر ليل نهار ويصفقوا على ناس كيما هادو ما راسيست يا خو دي راسيست انت تصفق عليهم هذه كانت مينيس دو لا فامي مع مانويل فالس لي بروسيونيست في الدم شفت كيفاش حصلت روحك على بالي بلي امبوسيبل دير الجواب على هذا الفيديو نو باسكو انا صغير بزاف وانت حاجه كبيره تسمى سي سور ما تقدرش تريبوندي لواحد كيما انا بيان سور انت قلت صافي لونطون قلت انا هادو ما ريبوندي لهم صح عندك مستوى عالي نتايا تصفق على غوسيني سيده غوسيني يا اخي حال حدوك يجوا يكتبوا لك انت بس ما ديرش لي كومونتير تنحيهم يقولوا كيفاش هذا فهمنا العفسه هذه هاك غلط يا سي عبود هشام الصحفي المحترف يا شفت كيفاش وحده راسي تصفق عليها هادي تتكل عليها تحامي على دروا دو رون في الجزائر لي دروا دو بريس ولي دروا دو كدا هادي تحامي علينا هادي تقدرش تحامي علينا هادي واش بيك تقدرش هادي تحوس على الفوت لي سوسياليست هادو سي لي سوسياليست هادو يجرموا الاسلاميين يجرموا تو الموند باش يفوتيو عليهم فهمت كي كانت مع مانويل فالس قال هكذا دوك يولد هكذا الديمقراطيه تقول لك هاد الشعب تاع الجزائر هذايا اللي راهو مانيفيستي هنا وكذا مليح نجبدوا ليا يفوتي عليا تسمى نوقف معاه هادو يحوسوا على لي زيليكسيون برك ما على بالهمش كاع بيك لا بروف يضربوا هكذا ويخطيو كانت تسب في المسلمات يا علاش لو كان واحد يلبس حجاب واش دخلك فيها انت ستيل دروا هذه فرنسا فيها الديمقراطيه وفيها الاحزاب وفيها كذا تبي با دير لو كونترير هذه احترام دير كي تقول لنا انت هذه عندها الديمقراطيه وتحامي هذه على حريه التعبير وتحرج واش ما مليح شو نوري لك شوف ديودوني نحاوه من لي ريزو سوسيو علاش باسكو يهضر يحكي على اليهود يحكي على كاع الغاشي هو كي تسب الاسلام وتسب كذا ما يديروا لك والو بصح كي تلاح السيونيست يردك اونتي سيميت شو كيش نحاوه من لي ريزو سوسيو غنقولو شوف هذه حريه التعبير في فرنسا. J'ai chaud à la tête devant le barbecue. Si les merguez sont cachères, j'aurais peut-être la corde au cou. C'est mon Shoah. Qui écrit cela? Qui chante cela? C'est Dieudonné qui vient d'être banni de Facebook et d'Instagram. Bonjour Stéphane Nivet. Bonjour. Vous êtes le délégué général de la LICRA, la Ligue internationale contre le racisme et l'antisémitisme. Pour cette chanson, C'est mon Shoah, Dieudonné a déjà été condamné, 9 000 € d'amende. C'était une chanson sur YouTube qui a depuis été retirée. Désormais, Facebook, le groupe Facebook, donc Facebook et Instagram, considèrent que les propos tenus et relayés par Dieudonné ne sont pas conformes aux règles du réseau social. Vous vous en réjouissez, j'imagine. Oui, la décision prise par Facebook hier est une bonne nouvelle. Elle permet de régulariser une situation qui n'avait que trop duré. Mais ce que vous venez de dire est intéressant puisque les propos tenus par Dieudonné ne sont pas tant une offense aux règles d'utilisation de Facebook qu'à celles de la République et aux lois qui nous régissent. L'antisémitisme et le négationnisme dans notre pays sont des délits. Ils sont interdits, ils sont condamnés par la loi. Donc c'est avant tout le respect des lois de la République qui a prévalu dans cette situation et qui a mis fin. L'anti-islam, non. لا سب الرسول صلى الله عليه وسلم دي سيني تطلع بريزيدون تاع فرنسا يقول لك هذه ليبرتي ديكسبريسيون قويه وكي ديودوني يهضر على اليهود تاع فرنسا يقولوا له انت انتيسيميت لا لوا لا ريبوبليك شفتي سي هشام عبود تسمى نتايا
راك شكون ضد الجزائر والنظام والجنة، هذا حقك ماشي مشكل، بصح كي الحق تمشي قلنا مع المغاربة راح سيدي معليش راك مناسبهم نقولوا معليش، بصح كي يولي تصفق على دي جون راسيست كيما هادو يسبوا المسلمين، وحنا مسلمين جزائريين نحبونا نكرهو. الجزائر بلاد مسلمة، الشعب مسلم، اللي يحب ما يكونش مسلم يلي ليبر يا بات بروبلام، بصح لا ماجوريتي تشوف الشعب مسلم، مكاش اذان 14 صباح يأذن فيك على الجيري باش تجي هي تبزق على المسلمات تردهم دي الناقر اسكلاف، سبت لي زافريكا هكذايا وسبت المسلمات. وانت اليوم تجي تقولنا بلي هادي تدافع علينا وعندنا ليبرتي ديكسبريسيون ما ديوطوني جوج دايرين فيه. دايرين فيه زوتي اللي حاول من فيسبوك من لي ريزو سوسيو، هادي حرية التعبير تهضر عليه نتايا. حبيت تخدع لي جان تاعنا تلعب لهم بلي سونتيمون، شوفوا هادي فرنسا تحامي علينا وحنا بلاد مليون شهيد، وقت فرنسا تحامي ما تحاميش عليك، هاديك تكذب عليكم كاع، تكون راسيست هاديك، فهمت؟ ومام دوك زعما يجي واحد يقول لي لا هادو كونت ماشي كونت لي لايك وكذا، نقول انت ربي تبع السنجاق يرفرف من زمان، ما على بالهمش بيك الكوار، ما جامي يردوا كاوري غير ريح طرونكي، تقول لهم ماشي مسلم ولا تقول لهم لايك ولا تقول لهم واش حبيت، يجوا بيك انت يقول لك انت بونيول، ما تعرفش بيك واش بيك، تعرف بالرجال اللي يوقفوا لهم كيما حنايا، قالش طماد، فهمت؟ ها من الرجال اللي يخافوا منهم، ولا كيما الدولة تاعنا جو زوماد سقموا روحكم، فهمت؟ ولا كيما الجنرالات تاعنا تاع الجيش شنقريحة وما هكذا تمشي البلاد، دخل روحك وتشوف كيف تشعل فيك النار. هي جاية تشعل علينا وتقول لنا انت تجبعتنا عبودي جام يورينا السيدة غوسينيور يا اخي كافي انكرويابل يا الناس يقول لك البرلمان الاوروبي، البرلمانيين تسمى الشعب الاوروبي هو اللي راهو معانا، حنا نطلبوا للشعب الاوروبي باش يساندنا ماشي الحكومات ديالهم، الشعب الاوروبي راه معافسين عليه. شوف فرنسا، شوف نوريك، شوف نوريك، شوف نوري لك يا سي فلان، شوف لابوليس كيفاش يضربوا ان بروديكتور يزرقوه يا اخو على جال الماسك، على جال الماسك برك، الماسك غير الماسك برك. شوف نوري لك، شوف tu te colles les arrestations en France, les arrestations en Algérie. La scène avait été filmée par les caméras de vidéosurveillance d'un studio d'enregistrement où l'on voit pendant de longues minutes 3 policiers porter des coups violents à l'individu, puis un 4e jeter une grenade lacrymogène. Les fonctionnaires sont poursuivis des chefs de violence volontaire en réunion, accompagnés de propos à caractère raciste, ainsi que faux en écriture lors du procès verbal. Le producteur de musique avait refusé de se soumettre à un contrôle d'identité motivé par le non-port du masque et suspicion de produits stupéfiants. Selon le procureur de la République de Paris, les policiers ont reconnu avoir agi ainsi, sous l'effet de la peur. S'ils reconnaissaient lui avoir porté des coups, ils expliquent. شفت كيفاش زرقوه؟ هذه هي الحرية، القانون، كحل مسكين قتلوه بلا وزرقوه ردوه هكذا. روح وري لهادي الغوسينيور، قول لها مدام غوسينيور كيفاش القضية هذه، وتجي تحامي علينا. أنا كنت نقول لها مدام روحي نوري لك، روحي هضرتي هكذا ودرتي هكذا، انت راسيست، تهضريش على الجزائر انتيا، نو نو نو، ما عندكش الحق تهضري على الجزائر، وما نسحقوش لو ريسبي تاعك، تقولوا ريسبكت لا سوفرانتي، ريسبي تاعك ما نسحقوش، ريسبي تاعنا دينا ابري 132 زون دو كار معاكم يا واحد المجرمين، وما يحبوش يعترفوا بلي مليون يقتلوهم في الجزائر والجينوسيد دارهم في الجزائر. مجرمين هادو، انت تصفق على مجرمين، رماولك شويه ستيكا هكذا روح تشبكت عليها، انت راجل يا اخي حالة يا تبع ملي عايز نوري لك. شوفوا يا الخوان نوري لكم هاد الايامات كيفاش كانوا يحوزوا الناس من لي تيراس في فرنسا، ساعة باش تدخل للدار نوض من تيراسا، ايوا تربح بلي زان دو كار بسلاح، الشعب سيفيل مسالم قاعد في لي تيراس يشرب يتقهوى وكذا، جاو ليه بسلاح. شوفوا يا خوتي نوري لكم باش تكون على بالكم. نقول لك à Paris la police fait évacuer les terrasses à 21h avec des fusils automatiques. شوفوا
شوفوا نوريكم باش تشوفوا بعينيكم صوت وصورة. شتو القهوة في الجزائر يجوا لكم القهاويين بسلعة ياكل كاينوط. اخرج روح للدار، الناس في قهاويين نورمال سهرانين في رمضان نهضر معاهم ساغر بالقهوة ديراكت سهرانين يقصروا وكدا، ما كان حتى بوليس بالسلاح يقولوا يطلع للدار بالسلاح ارم دو غير. وكان تقول لي مانيفيستاسيون هنا نقول بالك نو قد كيبير كاسي لو موفمون دي حراك. هما ضربوا لي جيلي جون كسروهم كاع. شوف واش داروا فيهم لي جيلي جون بوندون 3 زون ما يكسروا فيهم. شحال من بليسي شحال من كدا شحال من انا شفناهم وشفناهم وشفناهم. واليوم يجوا هاد الخونه هادو كيما هذا عيشه معبود كيما نتايا والناس اللي كتبوا لها في لاباج ديالها ميرسي مدام وكدا ميرسي مدام يجوا يصفقوا عليها ويقول لها ميرسي وما على بالهمش كاع شكون هذا الراسيست هادير. هذا هو المثال تاعكم تاع الديمقراطيه ما كاش منها. بوليسيه بلي زارم دو غار يقول لك تربح للدار. دون ان بيي كيما لا فرنسا كيما تقولوا لي فيها حقوق الانسان وحقوق الطبيعي دوني نحوه من فيسبوك عطوه البروسيات قتلوه بالبروسيات حبسوا له لي سبيكتاك مسكين. بصح كي تلح لي زالجيريان ولا الدين تاعهم ولا كدا نو هذوك كرازي ما كاينش دروا ديكسبرسيون لا ليبرتي ديكسبرسيون. وانتوما راكم تصفقوا عليهم وتحبوا تكلوا على ناس كيما نتوما تجوا للبلاد زعما تدخلوا نحيو هادو كامل وانتوما تجوا انتوما تورونا الطريق. يا اخي ما عندكم حتى مبادئ. انت واحد كيما انت ما عنده حتى مبادئ. انت تقدر دوك وحدك انت قولي دوك انت وحدك راه زعما طيح كاع الدوله ودفونجي راك تحرض الشعب باش تنوضوا تصدموا مع الجيش ومع لابوليس ومع هكذا وانت تولي دير هكذا اني نوضها فيهم. هذا واش راك تحوس انت؟ ما عندك لا قدره باش دير السياسه ولا الصحافه ولا ما عندك حتى قدره انت. لا بروف تي راتي تا في يا غاتي ما عطيتها. لو كان جيت جورناليست الله لو كان راك في ليشان تيليفزيون صاحبك انور مالك مالغري كونطرا عليه في كلش باسكو هو قال خابيت هكذايا. هذاك هما يجوز في لي كرون تيليفزيون معروف راهو يدي في دراهم والسعوديه تمولو وراه في تركيا وراه في التلفزيون الجزيره وراه بارتو دور ويحلل وبعثوه لسوريا تا والو. انت من ستوديو لستوديو من ستوديو لستوديو ما عندك والو. تهرب تخبى في المروك دير موراك بلاكا تاع نيويورك زعما شغل جورناليست عنده ستوديو. يا اخي حالها انكروايا. وتجي توري انت الجزائريين والناس كيما نتوما يقول ما فرنسا هضرت علينا يا ديبيتي هادي تاع الشعب ماشي الغوفرنمون فرونسي. هادي الديبيتي تاع الشعب تسمى تمثل الشعب الفرنسي وما الشعب الفرنسي راهم كرازينو وتاوعنا مساكن بها. لا هادي تمثل الشعب الفرنسي. الشعب الفرنسي هو اللي يساند فينا باسم هديه ماشي الدوله الفرنسيه. وهي هادي راهي تسب لكم كاع واش بيك يا اخي حالها يا هادي راهي تسب لكم كاع. قالت لكم نساكم اللي يلبسوا الحجاب كيما يقول تلقى نفسهم هكذا سي ديالنا غير اسكلاف يحبوا الاسكلاف هادو يحبوا الاسكلافاجيزم. وهي سبحان الله مساكن يا اخو مساكن زعما جبدوا حاجه جديده. لا حنا نهضروا مع لي ديبيوتي هادو هما يمثلوا الشعب ما يمثلوش الدوله الفرنسيه. ايوا الشعب راهم كرازينو التيراسا بسلاح تخرج امشي. واش من الشعب واش من الشعب راح يعاونك هو مكرازي الشعب هذاك راهم كرازيينو راهم يروحوا للقهوه يبلكوها باش يقولوا خرج يهضر عليك نتايا. يا اخي حال هذا يمثل هذه تمثل الشعب هذه واش بيك؟ دوك كاع من بوتين كاع ما عند الشعب الفرنسي
كاع من بودين معاه كاع لي بوليتيسيان فرونسي حاكمينهم بالقزول برك 3 سنين يجي لجون مازال لا ما يحبوهمش الشعب الفرنسي سي با فري ما كاش منها ما يملكوش الشعب الفرنسي ولا الشعب الاوروبي ما عرفتش عليه الشعب الاوروبي واش بيك مسخر دونك يا سيدي يا معبود كي تحب دير لي فيديو زعما باش تجبد لازمك تخمم باللي كاين ناس اللي يعسوك ويعرفوا واش راك تهضر ونجيبوا لك الشواهد باللي انت ما تعرف والو زرق حتى تجي زعما تحرض الشعب هادي فرنسا راني قتلتها لك كاع ريبتها لك كاع ريبت لك كاع كيما نقول لك المنظومه تاعك الفكريه ودوك تشوف لي كومونتير يا با بروبليم دوك تشوف لي كومونتير بلي ريبت لك كاع المنظومه تاعك تسوتني في وحده راسيست اللي تبزق على الاسلام والمسلمين على النساء وتقول لك انا جو سوي بور لا مينيست دي دروا دو لا فام لي دروا دو لا فام ماشي لي دروا دو لا فام نو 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 لي دروا دو لا فام نون ميزيلمان ماشي دروا دو لا فام كاع تاع فرنسا لي فرونساز ميزيلمان هادي بزقت عليهم سماتهم ديال الناك الاسكلاف فهمت يا سي محمد بالك هشام نعطيك طرايح انايا كي انت كيصاحبك انور مالك هكذايا تهلاو في روحكم الصغار وشوفوا هاد الخونه كيفاش يكذبوا عليكم. السلام عليكم ورحمه الله.